اقول لك تقدر هسه تطلع ما دام الحماية مشغولين، ودير بالك ليشوفوك فدوه. مع السلامة. مع السلامة، الله وياك. من اروح لك فدوه ان شاء الله. استاذ الفلوس كاملة؟ كاملة، بس السيد جاسم باقنا بوقه اخت الكذب. الفلوس مزوره؟ لا مو مزوره، بس هرب جوا الحصة شيش الالمنيوم. بس اللوريات عبرن الحدود. خل تعبر، اكو واحد من جماعته يخونه. منو هذا؟ ابن اخته هذا المصور، انطاني الفيلم مقابل شدتين. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم ارحمنا بحق محمد. مقبولة إن شاء الله. منا ومنكم إن شاء الله، الله يتقبل حنوس. تنعي الوقت. إيه طيب، أقول لك ما تاكل لك لقمة، ما يصير تموت روحك ورا اللي راحت. كل من يعيش يومه يا أبو سلمان. اللي طلعوا من جوا القاع أكثر اللي يمشون عليه.